لأن عضلة القلب غير مهيئة للانسدادات بالشرايين، الانسداد المفاجئ هذا أدى إلى حدوث خلينا نقول موت في أجزاء من عضلة القلب. الخلايا هذه من تموت، من تتحلل، تفقد الوظيفة مالتها، فصار عندنا مثل فجوة ما بين البطين الأيمن والبطين الأيسر. عادة البطينين هذيلي مفرقين بالجدار اللي بينهم. متى ما هذا الجدار تهتك يصير فيه تواصل ما بين البطينين، والدم ينتقل من البطين الشمال اللي فيه الضخ القوي والضغط العالي إلى البطين اليمين، فما في كمية كافية من الدم توصل حق الجسم، ينزل الضغط، مع الوقت يتوفى المريض. عدم إجراء أي شيء لهذا الثقب في أغلب الأحوال نسبة الوفاة تقارب 100%. Hopefully we don't need your services. Hopefully أتمنى ذلك، أتمنى ذلك. هلو أوار، دكتور البنا هير. stand by. جاهز؟ جاهز. خلينا نشرب شاي. توكل على الله. الليلة اللي قبل اليوم هذا كان ما نمت أنا عدل، وكان ضرسي شاب علي، يعني ألم شديد. كل اللي يسألني أقول له أن أسوأ ألم عندي بحياتي. وإحنا خلال هذا اليوم وإحنا قاعد نحط بالنا على المريض، وأنا أحس راسي كله بينفجر من العوار. رحت العيادة على أساس أن أشوف حل حق هالعوار. السلام عليكم. هلا بالحبيب. اللي يابك ها؟ شغال. طيب شلونك انت؟ ميثم ولد عمي انور. صوري وانا قاعد اقول ولد عمي انور البنا. شلونك انت؟ خير الله يسلمك. ما تتخيل اليوم عندي كان عمليه بس خل اخلص عشان اسوي شيء. شنو قلنا لك؟ قلت لي والله قلت لي بدلهم وانا ما سمعت الكلام. المهم هذا حشوه قديمه اللي اظن نو بروبلم. مشكور. اوكي. سبحان الله، شو يصير؟ ليش الحين هذا محشة صار له very old filling محمد. 10 15 years كذا. اكيد. اوكي. الحشوه فتحت عن الضرس، صار ليكج، طاح تحت شو اسمه جراثيم بكتيريا وصلت العصب، وهي حشوه وايد كبيره. كانت كبيره. اوكي. put a topical. وصل. شنو وصل؟ دن يا ساتر. شنو شعورك وانت مريض اقصد يعني بيشنت؟ اي ادري ماكو عادي. ساعات تقدر شعور الناس الموجوعة وانت حلجك يعورك. يعني ساعات المريض تسوي له شغلة تقول له ماكو عوار وايد، وهو مسكين متألم، بس لأنك أنت ما تحس بالعوار اللي هو يحس فيه تتوقع أنه مو شديد، أو أن هذا يتدلع ما عنده شيء. ساعات أنت يعني تعاني من ألم، من مرض، من مشكلة، بس لأن حالة المريض أحرج من حالتك أنت، إلا أن تتحمل الألم على أساس أنك تتأكد أن المريض وضعه
بلاتفورم هيمولوجي يعني something قال والمرة قال كل قال بس الجاي اللي صار في هذه الحالة شنو؟ ان المريض صار عنده انسداد مفاجئ في واحد فقط من الشرايين التاجية الرئيسية الثلاثة. هذه الجلطة أدت إلى موت جزء من عضلة القلب. الجزء اللي مات كان الفاصل ما بين البطين الأيمن والبطين الأيسر، فصار في فتحة بين البطين، والدم ما المفروض أنه يعبر البطين، ففيه هني فتحة. شوف هذا اللون شيء غريب، اللون المفروض يمشي هني أو يمشي هني، صح دكتور خالد؟ هني من المايترال فالف للفنتركل للبطين الايسر، بعدين لازم يروح للايورتا عشان توزع الجسم. وهذا شيء غير طبيعي. الاطفال لما يولدون بفتحه عاده تكون صغيره فيتحملونها، ونفس الشيء عند الكبار. اذا كان حجمها صغير ممكن ننتظر، بس اذا كان حجمها كبير فتاثر على الدوره الدمويه مالت المريض، ولا بد من التدخل. التدخل قد يكون عن طريق الجراحة، وقد يكون عن طريق زراعة مثل بلج، جهاز يسكر الفتحة هذه. الخيارات المتوفرة لعلاج الفتحة ما بين الأذين والبطين، ما بين الأذين أو البطين الأيمن والأيسر، هي إما نترك الفتحة هذه بدون ما نسوي شيء إذا كانت الفتحة صغيرة. الشيء الثاني نركب جهاز عن طريق القسطرة مثل اللي صار في هذا المريض. الخيار الثالث ان انت تجري عملية جراحية علشان تخيط مادة بلاستيكية، زين، مثل نسيج بلاستيكي يخيط ما بين البطينين الايمن والايسر على اساس ان احنا نسكر هذه الفتحة. الحين الفريق اللي شغال هم الدكتور خالد المري استشاري القسطرة التداخلية، قاعد يحط الدعامات داخل الشرايين المسكرة. دكتور معاذ الأنبعي استشاري قسطرة تداخلية للعيوب الخلقية، راح يساعد الدكتور خالد على اساس يسكرون الفتحة. الدكتور خالد بروسلي استشاري قلب واستشاري سونار القلب، وهو خلنا نقول انه هو عيون الفريق، وهو اللي شاف لهم وين مكان الفتحه، وهو اللي حدد لهم حجم الفتحه، تاثيرها على باقي القلب، فهو العين مالت الفريق. احنا الان راح نقيم الوضع، هل ممكن نحط شبكه معدنيه عشان نسكر الفتحه هذه؟ اذا ممكن راح نركبها الحين. إذا ما نستطيع أو غير مناسب تركيب الشبكة المعدنية راح يكون الخيار الآخر خيار جراحي. تظل عملية عالية الخطورة بالرغم من ممكن تسكير الفتحة هذه. نعم. نسبة الوفاة تقارب إلى 50%. احنا شنو كان دورنا؟ احنا كان دورنا ان إذا انتكست الحالة زيادة فراح نركب مضخة صناعية خارجية تساعد الدورة الدموية. المضخة هذه تريح القلب، تضخ الدم للجسم، وتعطي الجسم فرصة أو تعطي القلب الفرصة أنه يرتاح لفترة من الزمن. عادة هذه المضخة نركبها وتظل لمدة أسبوع. هل لها مضاعفات؟ أكيد لها مضاعفات ومشاكلها كثيرة، ولكن إذا كان الخيار مشاكل كثيرة أو الموت المحتم فأكيد تختار المشاكل الكثيرة على أمل الإبقاء على حياتك. مريضنا هذا الحمد لله أموره جيدة، شلنا عنه جهاز التنفس الصناعي، صحة بوعيه، الكلى عنده شغالة، أموره زينة، وما احتجنا ان احنا نركب له المضخة الصناعية الخارجية. لو كانت الحالة تدهورت زيادة أو الأمور صارت أقل استقرار
كنا راح نركب له المضخة الخارجية هذه على أساس أن احنا نساند الدورة الدموية مالت الجسم ونبقي على المريض حي. البعض قد يعتقد أن هذا المريض شخصية مهمة أو مواطن أو إنسان ذو منصب. الواقع هو أن هذا إنسان بسيط من جنسية غير كويتية ويعمل كعامل، وبالرغم من هذا كان حوالينا 7 استشاريين من مختلف التخصصات يعملون للحفاظ على حياته. البعض قد ينتقد الخدمات الطبية اللي توفرها وزارة الصحة عندنا بالكويت، البعض قد ينتقد الرسوم المفروضة على الخدمات اللي نقدمها، ولكن إبقاء على حياة هذا المريض وإرجاعه إلى أهله سالم غانم لا يقدر بأي ثمن.